هاي مساء الخير خياتي. اليوم نديرو دجاج بالشيفلور. عندنا شوية دجاج مع حميصه، نزيدو لها شوية زيت هكذا للبنات اللي قاعدين في الدار كما قلنا هكا، ونزيدو لها حبه بصله مرحيه، نزيدو لها شوية زنجبيل مرحي، راهو فيه فايده، الدجاج يحب السكنجبير لازم هكا. نديرو لها دوكا ماء سخون، ماء سخون عليها، ونغلقو على الكوكوطه تاعنا، ما نكثروش الماء خاطرش الدجاج. ومن الجهة منا شوفوا خواتاتي درنا شيفلور، درنا في الماء يغلي، درنا شوية ملح فيه، وديروا له شلخه خبز باش تنحينا هذيك الريحة اللي في الكوزينة. حاجة بسيطة، قدره normal، كوكوطه normal، قلنا حنا في البساطة تاع الناس normal. ونغطيوها ونخليوها شوية هكذا، نشوفوا كيفاه كيطيب. شوفوا خياتي، ونرافقوها بالشيفلور. الشيفلور اختصرنا الوقت، غليناه ها هو، درنا له الماء والملح، ودرنا له شوية خبز كما قلنا هكذا حتى غلا وطاب. كي نشكو هكا الفاشيطه ولا موس، كي نديرو هكا معناتها وطاب. دوكا واش ناخذو؟ ناخذو زوج حبات بيض، نزيدو لهم شوية حليب، شوية برك هكا كما راكم تشوفوا، ونزيدو لهم هذا شوية سكنجبير، غير شوية، ما نزيدلهمش امورات بزاف خاطرش رانا درنا في المرقه كلش. ونزيدو لهم شوية ملح، غير شوية. كما قلنا درنا الحليب وزوج حبات بيض، شوية ملح، شوية سكنجبير، نزيدو لهم غير شوية هكا، نزيدو لها برك باه تحكم لنا شوية تاع فرينه، غير شوية، حق مغيرفه ولا شوية كما شفتو درت هكذا، ونخلطو. نخلطو هكا مليح، نخلطو هذيك الفرينة مع البيض والسكنجبير وملح، ومن بعد ناخذ هذاك الشيفلور اللي غليناه، ونكونوا وجدنا الزيت كما قلنا، درنا الحليب وزوج حبات بيض، شوية ملح، شوية سكنجبير، نزيدو لهم غير شوية هكا، نزيدو لها برك باه تحكم لنا شوية تاع فرينه، غير شوية، حق مغيرفه ولا شوية كما شفتو درت هكذا، ونخلطو. نخلطو هكا مليح. شيفلور هذاك اللي درناه في الواسمو، نحطوه هكا يتقلى. هكذا نخلطوه فيه هذاك مع البيض وكامل كما راكم تشوفوا هكذا، ونخلطو ونبداو نحطوه هكا هكذا، نحطوه في الزيت تاعنا هكذا كما راكم تشوفوا، ومن بعد نبداو نقلبوها هكذا. لازم يجينا مليح bien doré محمر، نديروهاش هكذاك ابيض هكذا، باش هو خلاص طاب، غير نواسيوه في هذيك البيض والفرينه وكامل هكذا كما راكم تشوفوا، ونخليوه يتقلى. والدجاج تاعنا انا مخلينه في المرقه يطيب، ومن بعد نوريه لكم في صحن التقديم. ها هي خياتي يا بناتي، شوفوا هاي طابت، ها شوفوا كيفاه جات شابه وبنينه. ها شوفوا تاع دجاج مع الشيفلور المقلي وفيها مريقه، ها المريقه جاتنا شوفوا ها ثقيلة، ما هي خفيفة ما هي ثقيلة بزاف، هاي مليحة. ورافقناها مع طبسي شلاضه. وصحة جاتكم، ودعموني في قناتي ان شاء الله.